السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ويكي. اليوم غنوريكم كيفاش ديروا البات تيرميك في الماك بوك تاعكم. الماك بوك اللي ما نخدموا عليه هو ماك بوك برو 2010 15 بوس. بقاو معايا الفيديو. غادي نفكوا الكارت مير، غنفكوها شويه بشويه. ما ننساوش الكابل ديال الباتري غادي نحيدوه ونبقاو مع الفيديو. اول حاجه غديروا الكارت مير ديالكم قبل ما ديروا البات تيرميك، هي غتنقيو الكارت مير ديالكم، لان الكارت مير كتخسر بالغبره كما كتشوفوا. غنحاولوا نقيو كما كتشوف. البقيه ديال البات تيرميك القديم غنحاولوا نقيه من تما، نحيد له كاع داكشي اللي كاين فيه بلي كلينكس ياك، وبشي حاجه اللي تكون كما كتشوفوا. انا كنستعمل شيكات ديال السنان بشرط تكون ناشفه، ما يكونش فيها الماء، لان الا درت فيها الماء باي باي كارت مير. غادي نقيها مزيان كما كتشوف. غنحاول ندير النقطه ديال البات تيرميك، ما نديرش بزاف، لان الا درت بزاف ورجعت ديك النحاسه فوقها غادي يمشي ليا البات. غندير شويه في الاول في السي بي يو، غنمشيو للجي بي يو غنديرو شويه كما كتشوفوا هكا. غندير شويه ياك. غنحاول نشد واحد شويه ديال شي ورقه، ولا نستعملوا اي حاجه اللي ما كتقدرش تاثر على ديك الجي بي يو ولا السي بي يو، يعني البروسيسور. غنحاول نسرح فوقها شويه كما كتشوفوا. غندير شويه بشويه بحال هكاك. ولا النقطه حاولوا ديروا لا بيتو، حاولوا ديروا الوسط قد ما لقيتو، تحاولوا ديروا الوسط كما كتشوف. انا كنسرح شويه بشويه هكاك. انا النوع ديال البات اللي مخدمنا هو هذا كما كتشوفوا. هذا عادي، ماشي شي حاجه اللي برو. هذا كيتراوح ما بين 10 دراهم، ممكن دير به مره جوج مرات على حسب. كنشدو النحاسه ديالنا اللي كيخدم فيها كما تنقولوا الفان والفرفره، ونعاودو نرجعوها من الاول، ورجعوا لي كارت مير ورجعوا لي رام. وتكون اليوم حلقتنا سنات. نتمنى تكونوا تعلمتوا شي حاجه، وشكرا. نتلاقى معكم في حلقه جايه ان شاء الله. طلعوا ما تنساش فاش تكون خارج دير معاك واحد جيم سبسكرايب. هاد اللعيبه الحمراء اللي انا المهم بلا ما نقول لك راك تعرفها. وشكرا.